جائزة أحسن مونتاج وتعود للمونتير يامن زكريا، وذلك عن فيلم بين البحرين. ألف مبروك يا منى، ألف مبروك يا ابني. أنا فخورة بك يا حبيبي، عقبال ما أشوفك مخرج قد الدنيا يا ابني. تاني يا ماما. ماشي. دايما بشوف الناس بتعتبر وظيفة المونتير هي وظيفة ناقصة، أو إن المونتير هو عبارة عن سلمة لإنك تبقى مخرج. الفيديو ده بيشرح لماما ولكل الناس اللي بتتفرج يعني إيه مونتير وإيه هي وظيفته. أهلا بيكم في أول حلقة من حلقات وزيان. أنا بحب الأفلام والمسلسلات والإعلانات من وأنا صغير. كان عندي دايما شغف بالأفلام وإزاي بتتعمل وتوصل لنا. الأفلام بيكون ليها سحر مش عارف تحدد هو جاي من إيه. إزاي الفيلم بيقدر يتحكم في مشاعرنا بالشكل ده؟ إزاي بيخلينا نتفرج من غير إن إحنا نرمش رمشة؟ أو إنه إزاي بيقدر يخلينا نفرح وننبسط بعد ما عايشك كآبة طول الفيلم؟ أو إنه يقدر يخليك متوتر وأعصابك مشدودة جدا ويخليك تتفاعل مع اللي قدامك. كعادة أي فيلم بيكون متقسم لقطات مختلفة متصورة في أماكن مختلفة وأوقات مختلفة. ممكن تكون في حد ذاتها جميلة وتكوينها جميل، ممكن يكون ليها معنى لوحدها لو شفتها، وفي لقطات تانية مش هتفهمها بدون سياق. بس السحر اللي بيحصل لما أنا بقدر أحط اللقطات دي جنب بعضها فبقت حكاية. لقطات بترد على لقطات بتفسر لقطات، بتحسهم بيتفاعلوا مع بعض وبيخلقوا مشاعر. ده أنا بدأت ألاحظ إنك لو حطيت لقطة ورا لقطة بتدي لك معنى معين، ولو غيرت لقطة منهم هتدي لك معنى مختلف تماما. الشخص اللي بيكون مسؤول عن إنه يوصل القصة بطريقة الحكي دي، بالإيقاع ده، بالمشاعر دي، هو المونتير. Hello, Peter. What's happening? زي أي شركة بيكون عندها كذا قسم وكل قسم عليه كبير، فالسيناريست هو كبير الكتاب، المخرج كبير التصوير، المونتير هو كبير مرحلة ما بعد الإنتاج البوست برودكشن. المونتير شغلانته زي النحات، بتبدأ تنحت تمثال من مجرد صخر، بتقدر تكون قصة متكاملة من مواد متصورة لساعات وأيام، تبدأ تفرزهم، بتدور جواهم عشان تقدر تلاقي القصة. بتحاول تدرب ذاكرتك البصرية إنها تكون أقوى وأسرع، إنك تفتكر أدق التفاصيل والاختلافات بين اللقطات عشان توصل القصة مظبوطة. Thank you very much, ladies and gentlemen. Right now I got to tell you about شغلانة المونتير فيها 3 أجزاء، جزء تقني، جزء حرفي، والجزء الأهم من كل ده هو الجزء الإبداعي. إن أبقى فاهم إزاي أقدر أحكي قصة، إن أحس بالوقت والزمن في الفيلم، وإن أحس بالإيقاع، إمتى محتاج يبقى سريع وإمتى محتاج يبقى بطيء، وإن أبقى فاهم إن لو غيرت لقطة أو قصرتها هتغير في إحساس اللي بيتفرج. بس برضو أكيد عملية المونتاج مش عملية منفصلة عن التصوير، لكنها عملية توصيل وإبراز مجهود كل شخص في الفريق اللي اشتغل على الفيلم، وإن أقدر أحكيه بأحسن طريقة ممكنة، إن أقدر أوصل رؤية المخرج بطريقة سليمة وبإيقاع متماسك. في المونتاج بتقدر تغير منظور الفيلم، تبدأ تسأل المشهد ده مشهد مين، تسأل إمتى أغير اللقطة، وغير اللقطة أوري مين أو أوري إيه، ولو فضلت على الشخص ده من غير ما أغير اللقطة هل هيأثر على إحساس الناس؟ المونتير بيقدر يتمتع بنظرة جديدة على اللقطات اللي اتصورت من غير كم الدراما اللي بتحصل في التصوير، التحديات الكتير جدا اللي بتقابلهم، زي مثلا ان المخرج يكون متضايق انه ما اخدش اداء معين من الممثل. بس المونتير اكيد مش سوبرمان اللي بياخد كل القرارات لوحده، لانه بياخد القرارات دي مع المخرج وبعديها مع المنتج. بس المونتير هيفضل هو ميزان العمل اللي ممكن يحول كم احباط بسبب ايام تصوير سيئة او مرهقة
لفيلم جميل بدون ما أي حد يلاحظ أي مشكلة، وهو اللي يقدر من الناحية التانية يخلي أيام تصوير جميلة يبقى شكلها سيء. وده اللي هيخليني أتكلم عن العلاقة الثنائية الجميلة اللي بتحصل بين المخرج والمونتير، اللي مبنية على فهم وثقة كبيرة بين الطرفين. الثقة اللي بتخلي مخرجين كتير بيفضلوا يمنتجوا مع نفس المونتير لفترات طويلة إذا ما كانش لحد نهاية حياتهم. عندنا على سبيل المثال مروان حامد منتج مع أحمد حافظ لحد دلوقتي 4 أفلام، تامر محسن منتج مع وائل فرج من أول بدون ذكر أسماء لحد دلوقتي. لو هنتكلم عالميا كريستوفر نولان منتج مع لي سميث 7 أفلام، سينما سكون ماركر منتجت 23 فيلم لحد دلوقتي مع مارتن سكورسيزي. سالي مينكي منتجت لكوانتين تارانتينو 8 أفلام لحد ما ماتت في 2010. وعشان تفهم علاقة كرو العمل وإحساسهم بأهمية المونتير، في فيديوهات مشهورة أثناء تصوير انجلوريوس باسترز الممثلين وكوانتين تارانتينو كانوا دايما بيوجهوا تحية لسالي مينكي اللي بتشوفهم ورا الشاشة وهي بتمنتج. Hello, Sally, and happy first day! Hi, Sally. العلاقة بتبدأ تتطور بين المخرج والمونتير عبر الأفلام. المونتير بيبدأ يفهم دماغ المخرج أكتر، والمخرج بيبدأ يثق إن المونتير قادر إنه ينفذ رؤيته بأحسن شكل ممكن. المونتير في النهاية بيعتبر الجمهور الأول للفيلم، بس جمهور عنده القوة إنه يغير الفيلم ويخليه أحسن. بس أنت كمشاهد ما بتحسش بفكرة المونتاج أو ما بتلاحظوش وأنت بتتفرج، وده بالظبط دور المونتير، إنه ما يتلاحظش. كل ما الشغل ما يبانش أكتر كل ما يدل على نجاح المونتير. عشان كده بيتسمى The Invisible Art أو الفن الخفي. وأقدر أنهي الحلقة بلما سألوا والتر ميرش أحد أهم المونترين اللي منتج أبوكاليبس ناو و The Godfather عن دور المونتير، قال It's a little bit like telling a good joke. The joke could be a great joke, but if you tell it with the wrong rhythm, it falls flat. أتمنى إن الحلقة دي تكون فاتتكم. الحلقات الجاية هنتكلم عن حاجات مختلفة متعلقة بالبوست برودكشن، فنيا تقنيا ونظريا، وخبرات ناس اشتغلوا في المجال ده. اكتبوا في التعليقات ايه أكتر فيلم عجبكم مونتاجه ومقترحاتكم لحلقات جديدة. أشوفكم في الفيديو الجاي. مع السلامة.